سيارتنا اليوم سيارة مميزة كتير، عم تنافس الألمانيا يا جماعة. مدينتنا اليوم مدينة حلوة كتير، يقال عنها بملتقى النهرين. هلا بنشوف ليش. أما ضيفنا اليوم ضيف مميز، من الآخر على الأول، يعني حلقة كلها مرتبة. أما مطعمنا فهي مفاجأة، تارككم إياها لتشوفوها. شوفوا جزء من البرومو وبعدين حتشوفوها بالتفصيل. يلا نمشي سوا ونتابع حلقتنا. سيارتنا اليوم ابدا مو هاي سيارتنا. تعالوا معي لفرجيكم سيارتنا. سيارتنا اليوم سانتا في 2020. يلا نجربها سوا. سيارتنا اليوم بعدين بحكي لكم. تعالوا. سيارتنا اليوم هي كانت احد موديلات سيارات الهيونداي اللي كانت مفتاحة لمنافسة سيارات الألمانية وبقوة. سيارتنا اليوم سانتا في CR-Di ترند 4 ويل درايف. نقدر نحن نتحكم فيها، نعملها 2 ويل درايف لتمشي على قاعدة العجلات الأمامية، أو تكون 4 ويل درايف ليمشوا الدواليب الأربعة مع بعض، ولكن بطاقة 60% للأمام و40% للدواليب الخلفية. سانتا في 2020 بصراحة كانت إبداع لدى هيونداي ونقلة نوعية تقدر تنافس فيه وبكل قوة السيارات الألمانية. سانتا في 2020 يلي بركبها بيعرف إنه راكب سيارة فخمة جدا جدا، على عكس الكثير من السيارات الاس يو في يلي ممكن جربناها يلي بتحس فيها شوي ما دخل منافسة. الهيونداي سانتا في 2020 اللي معنا اليوم محركها ديزل، محركها 2.2 لتر 2200 سي سي بقوة حصانية تعادل 184 كيفي أو 200 حصان. سيارتنا اليوم أحصنتها متواضعة ولكن عزمها قوي بحكم انها ديزل. 400 نيوتن متر من عزم الدوران. سيارة فيها عزم، فيها قوة، فيها لاكشري. الفخامة اللي بتلاقيها جوا ما موجودة بكثير سيارات من نفس الفئات. السيارة فيها لاكشري بطريقة فظيعة. شاشتها الأمامية كبيرة واضحة، نظام الأندرويد اللي فيها واضح وجميل، فيها الراديو، فيها الميديا، المابس كثير سهل الوصول لها، التحكم فيها سريع، بالإضافة للسيت أب يلي بنلاقي فيه التحكم بالآبس. الشاشة الأمامية 8 انش بالإضافة لشاشة السائق ومساعد السائق 4 انش. جميلة جدا شاشة السائق، فيها تغيير المود، الدرايف مود كثير جميل وسلس، بيغير لك الالوان حسب المود، بيعطيك للسمارت اللون الازرق، للكومفورت اللون الكحلي، للايكو اللون الاخضر، وللسبورت اللون الاحمر، طبعا لون العنف. السيارة تتميز بالشاشة الأمامية كمان اللي هي تقريبا حوالي 4 انش، بتعطي معلومات للسائق بارتباط مع الكاميرا الأمامية الجو بايلوت لتفرجيك سرعة الطريق، البقاء بين المسار، والمعلومات اللي السائق بيستفيد منها. بالنسبة للشاشات، شاشات جميلة، تحكم بها سريع وسهل. نظام المسجل فيها كتير قوي من شركة مختصة بيسموها شركة كريل، شركة معروفة طبعا بأنظمة الصوت. فيها 10 بفلات بالإضافة للسبوفرات المتوزعة في كل مكان بالسيارة. بصراحة السيارة
مخصصة للدلع، يعني فيها أنظمة بتخليها سيارة عائلية بامتياز. السيارة وين ما رحنا بنلاقي فيها الجلود الفخمة، وين ما رحنا، حتى طارة الستيرنج، حتى على اليمين على اليسار بالابواب، الجلد موزع في كل مكان. التطريز على المقاعد الاماميه والخلفيه جميل جدا. كربون فايبر الموزع بكل مكان، بالستانلس، بتعشيقه الجلد معهم. هذا الشيء بصراحه اعطاها جماليه جدا رهيبه. تبريد للمقاعد الاماميه بالاضافه للتدفئه، ازرار كبيره وواضحه. اللي بيميز السانتا في 2020 انه كانت بالفعل نقله نوعيه، وهي بساطتها كيف موزعه الازرار وطريقه التحكم بطريقه كثير خفيفه وبسيطه. كل شيء بخص الشاشه، كل شيء بخص المكيف، كل شيء بخص الزجاج والتحكم بالابواب الجانبيه. بالنسبه لنظام التكييف، طبعا في مناخين منفصلين بين السائق والراكب الامامي، وفي فتحتين للتكييف للمقاعد الخلفيه، ولكن ليس بنظام المناخ المنفصل، وانما بنظام جيد جدا. التكييف جميل جدا فيها، قوي، وحتى بدرجات الصيف معروف الهيونداي بتكييفها القوي مثل التويوتا. المقاعد كلها تطريز جلود مريحه جدا، بالاضافه المقاعد الاماميه على الكهرباء، والمقاعد الخلفيه تحكم يدوي ولكن فيها تدفئه كهربائيه، وهذا الشيء كمان تميزت فيه. وبالحديث عن المقاعد الخلفيه خلونا نرجع لورا ونشوف كيف ريحتهم، وشو فيهم عيوب وشو فيهم ايجابيات. يلا خلينا نرجع لورا. سانتا في 2020 من الخلف بصراحه سبقت السيارات الالمانيه بمراحل. المقاعد المريحه، فتحات التكييف للراكبين بالخلف، مساحه تخزين لا باس بها، 220 فولت بالاضافه ل 2 USB. شغله مميزه جدا ضافوها السانتا في اللي هي انه الراكب بالخلف بيقدر يرجع ويقرب كرسي السائق لياخذ مساحه اكبر. طبعا احنا مراجعين الكراسي الاماميه لورا منيح، وفي مساحات كبيره كثير، يعني رياحه مو طبيعيه. الكراسي الجلد وفخمه جدا، الكونسول وسطي مع حاملات الاكواب طريقته فخمه جدا، التطريز المقاعد متعوب عليها بطريقه رهيبه، وجود الستاره لمزيد من خصوصيه الركاب بالخلف اضافه كثير جيده، بالاضافه لوجود سبيكر ضخم جدا على الباب اليمين والباب اليسار. وجود 10 سبيكرات بالسياره اعطى نظام صوتي رهيب بصراحه، يعني ابدعوا بالخلف. طبعا بدنا ما ننسى وجود السنادات، وشغله كثير مهمه انه الكراسي الركاب بقدر اقدمها وبقدر رجعها لورا، وبقدر حتى السناده رجعها لاستمتع برحله سعيده وهادئه. الجلوس بالوسط كمان لا باس به، بالعكس مرتاح جدا وامور طيبه، بيقدروا يقعدوا 3 اشخاص كبار مو بس اطفال. هيك سياره بصراحه من الخلف ومن الامام سبقت سيارات كثير. برافو هيونداي. ورجوع للامام، الستيرنج عاطي ايحاء بين الاس يو في والرياضي، جميل متناسق مع حجم السياره، جلد ستانلس عاطي شوي طابع رياضي، بالاضافه للشيفت باد. التحكم فيه كثير بسيط، التحكم على اليمين بالنسبه للشاشه الاماميه، والتحكم اللي على اليسار بالنسبه للاوامر الصوتيه، تثبيت السرعه، رد على الهاتف، والتحكم بالشاشه الكبيره ال 8 انش. رؤيه السياره جميله جدا واشتغلوا عليها بشكل ملفت، وخاصه عملت السياره من الامام الجنب اليمين واليسار، صغروا حجمها وعطوا مساحه زجاج اماميه لحتى ما يكون في اي زوايا ميته. وبالنسبه للزوايا الميته ووجود المرايا الجيده نوعا ما ضخمه ولكن جيده نوعا ما، فيها رؤيه جميله جدا. ولكن اشتغلوا على شغله كثير حلوه، النقطه العمياء موجود لها اضاءه بالمرآة، بالاضافه لما بنعمل غماز يمين او يسار بتطلع لنا صوره النقطه العمياء على الشاشه السائق الاماميه اللي شاشه ال4 انش، وهذا شيء جميل جدا. الشيء الملفت بالسياره هو ضخامه الزجاج الامامي وساعه الرؤيه، رؤيه الامام السياره ورؤيه تفاصيلها. السياره كلها واضحه بالنسبه للسائق،
وساعة الزجاج الخلفي الرؤية كلها واضحة عن طريق المرايا. وأضافوا بالسانتا في 2020 شيء جميل جدا اللي هو رؤية ال 360 درجة، بالإضافة لكاميرات حوالين السيارة، كاميرا بالأمام، كاميرا بالخلف، كاميرا على اليمين وكاميرا على اليسار، لتعطي رؤية 360 درجة لسهولة الصف، سهولة الباركينج، سهولة الحركة. وطبعا بتشتغل الكاميرات بكبسة زر الفيو حتى والسيارة وهي ماشية على سرعات خفيفة لتعطي رؤية أوضح ورؤية 3D للسيارة. يعني من الآخر ما عاد حدا يقدر يقول السيارة كبيرة ومو قادرين يسوقها، لأنه عطوكم خيارات كثير واسعة بهذا النظام. وبوجود هذا النظام وبوجود هذه الكاميرات خلينا نحكي على نظام الأمان. نظام الأمان فيها رهيب جدا، في 8 أكياس هوائية، وسادات هوائية محيطة داخل السيارة، بالإضافة ل 41 نظام مساعدة موجود بالسيارة، تشمل الحساسات الأمامية الخلفية، الرادار الأمامي، الرادار الخلفي، كاميرا الجو بايلوت اللي بتقرأ سرعات الطريق، عدم لمس الستيرنج لمسافة طويلة فبيزمر وبيعطينا تحذير، البقاء بين المسارين، نظام التحكم بالسيارة عند عدم التحكم فيها للحظات معينة. سيارة الهيونداي أبدعت بهي السيارة بشغلة كمان كثير رهيبة، وكانوا هن أصحاب براءة الاختراع فيها، والتي هي لما بتكون السيارة واقفة وبيكون في شخص بالنقطة العمياء جاي والباب الخلفي تبع الأطفال، أحد الأطفال بده يفتح الباب لا يطلع، في حساسات سنسور بتقرأ هذا الشيء إنه في سيارة بالزاوية الميتة ويفتح الباب الخلفي، فبتمنع فتح الباب الخلفي وبتغلقه حتى لو كانت السيارة مفتوح الأقفال فيها. هذا شيء رهيب جدا، واهتمامهم بوسائل الأمان هي الدقيقة جدا صراحة ترفع لهم القبعة. شكرا هيونداي. انسيابية البادي رهيبة، وخاصة وجود فتحات التهوية الأمامية لانسيابية الهواء، وبالخطوط المحفورة والمرسومة على البادي لتكون حركة سهلة. وهذا الشيء أثر إيجابيا على عزل الصوت داخل السيارة. مثل ما نكون شايفين ما أنا ماشي ولا كأنه ماشي، مع أنه نحن ماشيين حوالي 140 سرعة السيارة حاليا، ما في أي صوت ولا أي إزعاج داخلي. وهذا الشيء كثير رهيب لعبوا فيه بانسيابية السيارة وبالمواد المستخدمة بالعزل. برافو هيونداي. الموضوع البادي رول سيارة رهيبة جدا، نظام التعليق فيها نظام مشغول صح، نظام بيقدروا ينافسوا فيه بالفعل الألمان. السيارة على سرعات عالية ولا كأنه ماشيين، بالإضافة للعزل مثل ما حكينا. السيارة ما فيها أبدا بادي رول حتى على لفات 150 160 170 180 ما عندك أي مشاكل. نظام الثبات رهيب، وانسيابية الهواء فيها عاطيتها سموثلي بالمشيان بشكل مو طبيعي. برافو هيونداي، برافو هيونداي، برافو هيونداي. اما بالنسبه للشكل الخارجي، هيونداي عملوا نحت بالبادي بشكل رهيب، عملوا لعب بالاناره الاماميه والخلفيه بشكل رهيب، عملوا حركات بالستانلس والبادي بشكل رهيب. الاناره الاماميه كلها LED فول هاي بيم مع أنظمة تتبع المسارات وأنظمة الإضاءة حتى 600 متر. وفصلوا الإنارة، حطوا الإنارة السكن بالأعلى، الإنارة الواطية والإنارة العالية تحت القسم السفلي، ولكن بأحجام كثير كبيرة. هذا الشيء عطاها جمالية. وطبعا بدنا ما ننسى الجريل الأمامي، الشبك الأمامي الكبير جدا واللي عاطيها تبريد رهيب. وبالرجوع للجهة الخلفية بنشوف LED طبعا طاغي على كل مكان، من جهة الغمازات أو إضاءة الضباب أو حتى بإضاءة الفرامل. إضاءة LED رهيبة جدا وقوية جدا بالليل. وأضافوا على هي الخلطة موضوع العجلات، أعطوها عجلات رياضية جميلة جدا مقاس 19 إنش، أعطتها المنظر الرياضي وبنفس الوقت ما حرمتها من الشكل الجميل جدا وعائلية بامتياز. وكملوا هذه الوصفة الرياضية بفتحتين اشطمان اكزوست جميلة جدا، كملت الطابع الرياضي حتى ما تحرم ركاب هذه السيارة من الشعور الرياضي. يعني من الآخر شيفت باك، اكزوست رياضي، شكل رياضي، جنوطة رياضية، فالتوليفة متكاملة. حابب اضيف شغلة كتير مهمة ولازم احكيها بالتفصيل، وهي ساعات التخزين. ساعات التخزين بسيارتنا اليوم سانتا في 2020 جميلة جدا ومفصلة كالتالي. فيها سعة تخزين تحت الغطاء الخلفي بسعة 495 لتر تحت الغطاء. عند رفع الغطاء ورفع الحمولة
من السفل البكاج لأعلى السقف تصل حمولة التخزين ل 805 لتر. عند إغلاق مقاعد الصف الثاني وسحب البكاج للآخر فصار عندنا حمولات مخيفة. الحمولة تصل لل 1635 لتر. يعني بصراحة بنقدر نحط فيها بسكليت كبيرة، بنقدر نحط فيها عدد لا منتهي من الأغراض، الشناتي، الحقائب، عربيات الأطفال. فبصراحة بموضوع التخزين مساحات تخزينة كبيرة. في إضافة جميلة جدا بالبكاج الخلفي، مع كل هذه سعات التخزين حطوا لنا كمان سعات تخزين تحت البكاج الخلفي بسعة 105 لتر لتخزين الأشياء الدائمة اللي بيحتاجها سائقين هي السيارة أو العائلات. أضافوا على البكاج الخلفي فتحة كهرباء لتوصيل برادات أو أي شيء ثاني، وأضافوا بفلين كبار أو سبيكرين كبار لحتى يكملوا التوليفة الموسيقية تبع السيارة وما يحرموا الجالسين بالمقاعد الصف الخلفي من حتى السراوند تبع السبيكرات. وأضافوا أيضا فتحتين تكييف وتغيير هواء لحتى يكون في تجديد للهواء بالخلف وتبريد إذا كان موجود أشياء أخرى بالخارج. وبموضوع التبريد موجود أيضا بالأمام بالتابلو موصول على المكيف، ممكن نحط فيه شغلات باردة لتضل باردة، نفتح لفتحة المكيف وتضل موجودة بفتحة التابلو. بصراحة مو نسيانين شيء لهيونداي، وأبدعوا جدا بالتفاصيل وتفاصيل التفاصيل. الشيء الوحيد يلي لنا ما أخذ عليه في سيارة الهيونداي سانتا في 2020 هو المصروف للآن ما زالت تحكي بين 9.4 ل 10 لتر كل 100 كيلو، وهو مصروف كبير بالنسبة إذا قارنا هي السيارة مع مثيلاتها بهذه الفئات الSUV الكبيرة. أما بالنسبة لسعر سيارتنا اليوم، سيارة السانتا في 2020 تتراوح بين 38,000 يورو وصولا لأعلى فئة اللي ممكن توصل ل 49,000 يورو مع جميع المواصفات اللي ممكن تكون موجودة بسيارة مثل هي السيارات. وهلا اجى وقت تقييم السيارة. السيارة اليوم أنا بعطيها 9 من 10، ولو بقدر أعطيها 10 كنت أعطيتها. ليه ما أعطيتها 10؟ السيارة اليوم مصروفها شوي كبير، بالإضافة سعرها شوي غالي، يعني 42,000 يورو رقم غالي شوي على سيارة كورية، ولكن برافو كملوا 9 من 10 وسيارة جميلة جدا من أجمل السيارات اللي جربناها. انتم إذا جربتوا هي السيارة أو عندكم رأي فيها خلونا نستفيد ونفيد غيرنا برأيكم، كتبوا لنا تعليقاتكم بالكومنتات. وإذا عجبتكم هي السيارة وعجبكم برنامجنا لا تنسونا بالدعم باللايك والشير والسبسكرايب، رح تقدم لي كل معلومات هي السيارة بتلاقوها على columbus.com. هلا أحلى دعسة لايك، ما شاء الله ثبات. وبعد ما فصفصنا سيارتنا اليوم وحكينا عنها بالتفصيل، رايحين على مدينة جميلة جدا في قلب ألمانيا الغربية تدعى بملتقى النهرين. مدينتنا جميلة بمحتواها وجميلة بجوها وجميلة بطبيعتها حتى. طبعا نحن ما رح نكون بنعرف فيها أكثر من ابنها، ابن بلدها يلي عايش فيها. اليوم حيكون معنا ضيف مميز جميل جدا من العالم اللي كثير بنحبهم وانا شخصيا بتابعه. شخص حب يكون رقم مختلف، حب يكون شخص له دور بتوعية العالم، التوعية الاجتماعية، ومزج هذا الشيء مع الطبخ وفن الطبخ وحبه هو لفن الطبخ، مع انه حتى هو عم يدرس بمجال مختلف تماما. ولكن ضيفنا اليوم حيكون مميز كتير، رايحين نقابله سوا حتى تشوفوه معنا بعد شوي بمدينة كوبلنز. يلا
كيفك معلم؟ اهلا معلم. انا عند المكان اللي اعطيتني اياه. انت عند التمثال؟ عند التمثال. يلا تعال عنا بنستنينا. يلا جاي. حبيب القلب. معلم كيفك فيها؟ هي نورت كوبلنز معلم. انا ما رح احكي عنك، انت حتعرف عن حالك. الاسم الحقيقي عبد الوهاب، معروف باسم بودي ذا فودي على السوشيال ميديا. لك شلون لك؟ بعمل محتوى متنوع ما بين الطبخ وما بين التوعوي والكوميديا والتمثيل، فهيك صار بتاع كله يعني. هذا هو. بس مو كله يعني هي 3 شغلات بحبهم كثير، دمجتهم بصفحه واحده، واخترت الاسم لانه انا شخص يعني بحب بطني كثير. كان الاكل هو وسيله تبرر غايه، فانا كانت وسيلتي اوصل له، لانه بيقول لك اقصر طريق لقلب الكائن الحي، انا ما بقول الرجل، والكائن الحي هو معدته. يا عيني عليك. فانا جيتهم من الاكل معلم مشان اوصلهم لافكار هيك خلينا نقول ايجابيه، رحمانيه، محبه، تسامح، وعي والى اخره من الافكار اللي حابب ازرعها بالمجتمع السوري والمجتمع العربي بشكل عام. هذا هو. الله يعني كانت صفحه بودي ذا فودي بدايه رائعه جدا، لانه انطلق وعبر عن افكاري بحريه على السوشيال ميديا. نحن من زمان متابعينك حبيب قلبي، وجينا لعندك خصوصي نورت نجتمع فيك وتفرجينا كوبلنز من وجهه نظرك. ايه والله تكرم عينك. يلا خلينا نبلش. اول شيء بالتمثال نحن واقفين عنده، شو رايك؟ ايه شو هذا؟ احكي لنا قصته. قررت لاقيك هون لانه هذا التمثال بيعني كثير للالمان، لانه هذا مو خاص بمدينه كوبلنز. هي التحفه الفنيه خاصه بالمانيا بشكل عام، لانه بيحكي تاريخ المانيا من 2000 سنه ليومنا هاد. ولعلمك مدينه كوبلنز مدينه عمرها فوق ال 2000 سنه، مدينه قديمه جدا يعني من ايام المسيح. طبعا هي بتبلش تحت بالعصر الروماني مثل ما شايف معي هنيك قارب، وهو بسموه هذا قارب النبيذ، كانوا ينقلوا عليه النبيذ بنهر الراين. تمام. فوق منه كان في قصر روماني، وهكذا حتى بتلاقي عندنا هون الحرب العالميه الثانيه كمان مبينه مع نار ولهب وكذا. بعدين بتلاقي النهضه الاولى لالمانيا، بعدين الثوره الفرنسيه، بعدين الحرب العالميه الثانيه. اخر شيء طلع لفوق بتلاقي الكنائس المشهوره هون بمدينه كوبلنز. الالمان على فكره ما بينعاروا من تاريخهم، بيعتبروا الالمان انه تاريخ اللي عنا عاشوه درس، شو ما كان جيد. درس بالنسبه لهم. الشيء اللي عمله هتلر كمان درس، وبيتعلموا منه لحتى ما يتكرر مره ثانيه. صحيح. فبحبه لهالتمثال كثير انا. وهي التقينا بالتمثال وعرفنا قصته. ايه. وين حتاخذنا كمان؟ امشي ناخذك مشوار ثاني هلا، في عندنا هون تلفريك كثير حلو. يلا. ومكان فوق على الجبل. نحن حنروح والله يلا امشوا. طارق هلا نحن هون لساتنا بالالتشتات او قلب المدينه، مدينه كوبلنز. جزء كبير منها يقع على نهر الراين او ملتقى النهرين اللي رح نشوفه بعد شوي. شو هالالتشتات؟ شو هالمناظر هاي؟ شايف الخضار ما احلاه؟ واو رهيبه، مع منظر الغيم وكذا. عن جد شيء بيروحن. لسه تروح لفوق رح تشوف مناظر ثانيه، بس خليني اشرح لك هلا نحن شو في قدامنا. يلا هات. في عندنا سفن بيطلعوا تقريبا كل ساعه او ساعتين رحله، بتاخذ الناس برحله هون بقلب نهر الراين على القصور اللي تقع على ضفاف نهر الراين. حلو. بعدين مثل ما شايف ورانا التلفريك، رح طلعك هلا فيه بعد شوي. اكيد مليون بالمية. تطلع لفوق على قصر، هذا القصر يسمى قصر المناسبات، تم بناؤه بالقرن ال19. حلو. يعني صار له تقريبا فوق ال 200 سنه موجود هون. دائما بصير في احتفاليات، اعراس، متاحف، عروض لليومنا هذا، دائما يعني مخصص لهالشيء. والاطلاله فوق كثير حلوه. لوراه في مفاجاه ما رح احكي عنها هلا، رح تشوفها نحن وفوق هنيك. طب شوقتنا على المفاجآت. ايه يلا امشوا لك. يلا تعالوا معنا. صديقي نحن وصلنا هلا على التلفريك اللي فوق نهر الراين. حلو. رح نطلع فيه ونشد لفوق على قصر المناسبات. جاهز؟ لك انا اللي جاهز. يلا. نحن جايين لانه جاهزين. يلا. شوف معلم. بدنا ناخذ هلا تيكت اول شيء من هنيك لأنه، وبعدين نطلع لفوق بالتلفريك. شو معلم؟ جاهزين؟ نحن اللي جاهزين. يلا بالتيكتات بنطلع لفوق هلا، وبناخذ لنا شي عربايه، شي وحده من هدول بنمشي فيها. في وحده منهم على فكره وحده بس، هي معلومه لكم ولإله، فيها ازاز من تحت، حاولوا تدوروا عليها. بتذكر كان اسمها او رقمها 10 بس ماني متاكد. بيكون في ازاز بالنص بتشوف المي تحتك وكل شيء تحتك. هلا بنشوف حظنا. يلا نحن وحظنا لك. يلا. وهي طلعنا هلا بالتلفريك. شوف تعينا يا سيدي احلى شغله بالمدن الالمانيه الانهار.
الانهر بيهتم فيه كثير، عاطي جماليه وشغل. انت هنيك طلع لتحت، هذا هو او هي الدويتش ايكو. هذا المجسم اللي قدامك هون هو اعتبر حالك هلا انت بالدرون عم تتفرج من فوق على قصر الاحتفالات. تصميمه هيك صاير لعباج، انبنى على فترات. وكان اول فتره عملوا الجزء اللي على الزاويه فوق، بعدين عملوا الجزء اللي فوق، وطلع شلون السقف تبعه مزروع، فاجزاء منه مزروع السقف تبعه. هذا مزروع بالسنه القديمه ولا من جديد؟ من زمان هو هيك. هلا في لك شغله، هذا الموضوع هندسيا للحفاظ على الحراره ايوه، موضوع العزل. يلا معلم، شو المفاجاه اللي خبينا اياها؟ هيك اتجاه المفاجاه، امشي. يا طارق، كيف لي معك؟ شو المفاجاه معلم؟ شو رايك بهالمنظر؟ طارق، شايف المكان هذا كله والمنظر اللي عجبك؟ تمام. هذا مو مدينه واحده، تخيل. لا والله. ايه والله، مو كوبلينز، مو بس كوبلينز، هي فايزنتوم نويفيد اندرناخ جنب بعض. هون في عندنا بندوف، وهون في عندنا كوبلينز اللي احنا فيها هلا. طبعا كوبلينز تابع لها هيك مدن صغيره جنبها، بس بالنهايه بعد اسمها مكتوب كوبلينز، فهن تابعين لكوبلينز فعليا. منظر خيالي. ما بتعرف شو بدها ابو حيدا؟ شو بدها ابو حيدا؟ كاسه متي. يي بالله، قرقع متي هون. والله صديقي اشكرك على هذه الاماكن، ودائما ضيفنا اللي بيكون ابن البلد نفسها بيحكي عليها بشغف اكثر ما نحن نحكي عنها. صحيح. وانت هلا شوقتنا اكثر لنشوف محطتنا اللي جايه اللي هي الدويتش ايكو. هلا يلا روح، بدنا نروح لك ملتقى النهرين. لك التقينا. يلا معلم، قول يا رب. هلا مثل ما شايف تحت الدويتش ايكو، بينما عندنا هو من فوق منظر بانورامي. حتى النهرين مبينين، اللي من هنيك هو نهر الموزل، وهون نهر الراين. منظر حلو. جميل جدا. السؤال الذي يطرح نفسه، اطرحه، من هذا الذي فوق؟ والله بني ادم. هن بيقولوا حسب الروايه يعني هيركل او هيركليز، او ما بعرف مين هو بالضبط. هذا هو هيركليز، كنا نشوفه نحن صغار. هلا فينا نروح نحن نقرا المعلومات المكتوبه هون تحت، مكتوبه بثلاث لغات، بنقدر نعرف مين هي الشخصيه. انا حابك انت تقرا وتتعرف عليه بنفسك، كوني انا ما كثير بحثت عن الموضوع، لانه ما بيهمني قد ما بيهمني انه هون بيلتقوا اكبر نهرين بالمانيا. هي الدويتش ايكو، هي الدويتش الزاويه الالمانيه. طب شو رايك نروح على الايكو؟ نروح على الايكو، يلا شرف. نحن بالزاويه الالمانيه تماما. نحن هلا هون طارق على الزاويه الالمانيه. من عندي انا على اليمين هون نهر الموزل، وهون عندك على اليسار نهر الراين. حلو. طبعا بتعرف الموزل بينبع من فرنسا، بيمشي بالمانيا، هون بتنتهي حياته بنهر الراين. نهر الراين بقى بيكمل المهمه عنه، بيودي هي المي كلها لهولندا، لبحر الشمال، بيصب هنيك. فعليا نهر الراين عن جد نهر عظيم، لانه ما فقط تقع عليه اجمل المدن الالمانيه، الشيء الحلو فيه انه صاير خط اقتصادي ضخم باوروبا. بتمرق فيه تقريبا كل الشحن تبع المواد الاوليه، او يعني الشوبينج والشيء، هالقصص هي كلها بتمرق بهذا النهر. مثل الايه الكريمه تبع ومرج البحرين يلتقيان، سبحان الله بتقدر تشوفها هون على فكره. فاذا بتطلع هون بتحس شايف هذا الزقزاق، هون بيلتقوا هدول الاثنين، خط التقاء، وبينتهي. في شغله كثير مميزه
اذا شفتها هون اللي هي هذا المكان اللي واقفين فيه الكرفانات. هذا الكامبينج بلاتس هون كثير كثير حلو. يجي الناس رحله ببلاش. رحله ببلاش على الجو الحلو. بدنا نكمل مشوارنا. شرف معلم. وين حابب تروح هلا؟ والله انت بتاخذنا. نعمل هيك فتله بقلب الالتشتات. يلا تفضل معلم. تكون جعت انت. بنكون جعنا وبناخذك على المكان اللي بدنا ناخذك عليه. يلا شرف معلم. يلا قول يا رب. ابو العبد عيونه شو ذكرتك هاي الشغلات؟ تبع المي وقت كنا بسوريا نجي نشرب بايدنا والكيله هي اللي دائما بنلفها نحن الجهه الثانيه وكل العالم تشرب من الجهه الثانيه. تماما. بدنا نذكركم نحن بكوبلينز بولايه رايلاند فالز. بالمانيا الغربيه. المانيا الغربيه نحن هون تحت النوردراين فيستفال، يعني احنا بون بعيده هلا عنا تقريبا نص ساعه 35 دقيقه بالضبط هيك شيء. مع صوت المي وبوجودك حبيب قلبي حنسكر فقره المدينه. اوكي. طبعا كوبلينز صعب نختصرها بفيديو 10 دقائق مستحيل، بس حاولنا يعني احنا نعطي مثلا لابرز المعالم، الشغلات الاثريه اللي فيها، لسه فيها محلات وفيها شغلات وبقلب الانشتاد هيك افراد مثل ما بيقولوا لازم الواحد يصورها، بس يعني اللي بيجي لهون اكيد ما حيتوه، رح يتفتل رح يشوف شغلات بكوبلينز رح تسحره. بالضبط والله جدا. ونحن طلبنا من عبد الوهاب انه يختصر لنقدر نحن نوفي هذا الموضوع كله بمده قصيره. صحيح. شكرا لك. اهلا وسهلا. قلتنا اماكن جميله جدا. شرفتنا. واحنا فقراتنا لسه ما خلصت. حنكمل لسه في عنا فقره ثانيه وهي حناخذك مشوار رهيب حنحكي فيها لا شوي ثانيه. يلا. ومعلومات كوبلينز كلها بتلاقوها والاماكن اللي رحنا لها موجوده بصندوق الوصف. يلي بيعرف كوبلينز او زارها من قبل يشاركنا بالتعليقات. تماما. احكوا لنا شو بتعرفوا لسه شغلات بكوبلينز، يعني سواء حكينا عنها او بتعرفوا معلومات عن الشغلات اللي او اللي ما حكينا عنها، ومعلومات عن شغلات اللي حكينا عنها ضيفوها انتم بالتعليقات. فيدونا وفيدوا غيرنا. تماما تماما. واللي عجبه المحتوى وعجبه الحلقه شاركونا، ولا تنسونا بالدعم، لايك والشير وسبسكرايب. دعموه لايك وشير وسبسكرايب، اشتركوا بقناته فودي ذا فودي. تماما. يلا معلم. يلا قول يا رب. عبد الغالي اللي شو الخطه هلا بلشنا فقرتنا اللي هي فقره كولومبوز مينو. هلا صار دورنا بعد ما انت فتلتنا مدينه كوبلينز، صار دورنا نروح على مطعم، ناخذك على مطعم مرتب نجربه انا وياك. مطعم شو؟ مطعم هيك معلم، السيستم تبعنا هيك. لا اليوم بده يتغير السيستم تبعك. لا يعني جاي عند بودي ذا فودي وبدك تروح على مطعم ما ظابطه. معلم انت في ما مطعم نروح نجربه انا وياك. امشي طول بالك. امشي خلص، شغل السيارة وامشي. يعني هلا حاخذك بس انا ما فهمت يعني شو الخطة. خلص انت امشي شو بدك. نمشي معلم. يلا نشوف وين اخذنا ابو حيدر. خلص امشي انت هلا بدلك. ابشر. اخذك على مطعم هيك صاير ديكور كثير راقي وحلو وحيعجبك. كونك مع بودي ذا فود يعني. معلم كل ثقة فيك. خلص قول يا رب. شري.
معلم ايه هلا نروح دغري على المطعم ولا كيف؟ في شغلتين بدنا نمر ناخذهم من البيت وبعدين بنروح على المطعم. والله شوف انا معك، بدنا نشوف للاخير لوين بدنا نروح. وانا بس غرض بدنا ناخذهم. ولا يهمك، دلني نروح وراك. غادا اوس. غادا اوس. هون مزبوط معنا بيتها؟ هون خال شوف ابشر ابشر. ايوه يعني عليه. شو استناك، شو اعمل، شو اسوي؟ بس شيل معي الغرضين. طيب شيل معك. لك شو ها؟ انينتين مي بيلزمونا. معلم حاس حالي رايح على الربوه. لك بجوز ما يكون عندهم طاولة زهر، نتسنى نبدا طاولة زهر بين ما يخلصوا الاكل او شيء. لا حول ولا قوة الا بالله على الشغله. طيب بجوز تكون طنجرة الضغط خربانة عندهم. تمرق. لا شريك، يعني مطعم ما عنده صينية؟ بجوز مثلا كلهم بالجلاية، ما يعني جايبين صينيتنا معنا ودفرم كمان. امنتوا بالله على انها هاي بسيك شو ها؟ ما شوية اغراض، شوية بهارات على شوية اغراض، بجوز يكون في عندهم ناقص بالمطبخ، جعبالنا اكله ما على حب الله. وين رايحين؟ شو بدك انت هلا روح؟ طيب يلا روح. حياة الغوالي. وين رايحين؟ مطعم حيعجبك كثير معلم. لك عندي كل ثقة فيك بس يا اخي حابب افهم. لك خلص تفهم بس توصل. لك فهم العالم على القليلة. لك خلص مفاجأة لهم. خليهم بتروحوا معنا نشوف شو المفاجأة. بيروحوا تنشوف. يمين ولا يسار؟ يمين. هلا هون على اليمين. وين على اليمين؟ هون خلص انت شوف حط هيك جنب السيارة هون. طيب خلص بننزل هلا. معلم شو عم تعمل فينا ضرب انت ولا شو؟ معلم صبحتك والله بتوع مقالب. لا والله بتوع الله يسامحك، انا بتوع مقالب معلم. انت ما بدك مطعم مرتب؟ ايه خلص انسى. ايه بأمر. والله ما بعرف. نسيت صينية المنسف. منسف؟ ايه لفة الفرن وطنجرة الضغط. وهون في شيء 3 كيلو لحمة بيلزمونا كمان. لا اله الا الله. الحالة طاولة الزهر. ماشي امرك. وهي شو هي؟ فرن غاز. معلم سؤال. شو بدك تطبخ؟ شو عرفك يا زلمة؟ والله شلون عرفت؟ لا بحياة الله جايبني على مكان مقطوع، بتقول شلون عرفت؟ ايه بدي اطبخ هون. بدي اعمل لك اكلة مندي ما صارت لها. وكشنة ودقو ورز على فكرة ومرهنة وكراديش. انا وعبد الوهاب خبرة سعودية. والله يا رجال قسم بالله لا تشوف لي كبسة الحين والله ما عندي مع جدتي. طارق تعال هلا شوف لي هذا الكيس شو في بقلبه. اقسم بالله شلون الحلقة؟ لك اشتغل هلا. شو ها؟ بصل معلم. تفرم لي هالبصلات بعد اذنك ناعم بما انا اخلص اللحمه والرز ورا. قول يا رب. يلا ما ينخاف عليك. لا حول ولا قوة الا بالله، انا جاي اشتغل انا. اذا مفكر حاله شيف فودي بيعرف يسن اسنان. نحن سيد بس اسنان يا بيا. ضرب السكينه. خلاص قول يا رب انت. يلا قول يا رب. على كيفك، شو بدك هلا اعملها؟ فرم لي بصل ناعم 3-4 بصلات. هاي 3 بصلات ناعم عليه. وكم سنة توم قشرنا. بعدين وين احط لك اياهم بعدين؟ بس فرمونا وسنة توم بعد ما تقشرون بالسكينة. اوكي؟ تعلموا. حدا منكم بيعرف البصل كيف بيتقشر؟ ساعدنا. شوفوا معلم، شوفوا هالنظافة، شوفوا لي هالبصلة. اسمه هذا فن تقطيع البصل مع فريق كولومبوس. طيب اعطينا بصلة ناعمة.
معلمك استنى علينا شوي. يعني بقطع لك اللحمه مجهز لك اياها انا، مجهز لك الاغراض كلياتها والحبشكنات كلها. طيب معلم ما تحكي لي الحكي كنت قطعت لك البصلات من البيت. لا هون احلى مشان معلم. دايما دموع دموع الله دموع. يا سلام. شو رايك كمل انا عنا؟ عم حاكي شايف معلم؟ هلا بعد ما اعطيته مهمه فرم البصل ناعم وما عرف ينجز المهمه على الاخير، استلمت انا فرمنا البصلات ناعمين. لنشوف هلا كفونته بفرم الثوم. انا راح اخذ البصلات احطهم بالطنجره وبلش طبخ اللحمه عليه بالثومات. وهلا حطينا البصلات بالطنجره، راح نقليهم مع البهارات الصحيحه ونحط اللحمه فوق منهم. وهلا نحن هون بعد ما قلينا البصل تقلايه خفيفه راح نحط كم ورقه غار، كم حبه هيل، كم حبه كبش قرنفل. شو راح ننزل فوقهم هلا؟ عرفتوا ما؟ جاي لكم. واضحه تومات بعاسي؟ اكيد لا. هيك منيح ولا كمان؟ منيح. وهلا بينزل فوقهم كراديش اللحم. يا ويلي معلم ريش على كتف، يعني اللحمه عم تحكي اليوم. شمني تعال شم. الله معلم بصفتك شيف اعطينا رايك بهالتومات. يعني ما بعرف تحفظ فنيه معلم، خصوصي تمازج الالوان يعني خلص توم مهروس يعني ما بتعمل لنا قصه. لا خلا والله العظيم ما بعرف. وهلا بعد ما حطينا التومات على اللحمه، المرحله اللي بعدها هلا بدنا نقلي اللحمه شوي تاخذ لون. تمام. بعدين بنحط لها ميتها، بنسكرها ونتركها تنطبخ بالضبط. وضغطها يا معلم يا محمد، يعني وضغطها عشان يطلع هيك مضغوط نهني على معلم. زلمه. صرنا من الساعه 7 الصبح مو اكلينها. لا بدنا نفرمها. معلم هلا رح احط خلطة بهارات سرية أنا عاملها. معلم عيوني البهارات السرية هيدي أنا بحكم العيشة الطويلة بالخليج صار في عندي خبرة مع الباكستاني، فصرت هيك خلط لحالي بالبيت وجرب وكذا، فعامل لك هون خلطة سرسر من السرية. بننزل البهارات هلا على اللحم وبنقلي اللحمة لحتى تاخذ لون، وبعدين بنحط المي فوقها وبنضغطها. وهلا بعد ما تقلت اللحمه معنا بنسكرها. بس قبل ما نسكرها شو بنعمل؟ نضغطها، نحط لها مي. اي والله. وهلا بعد ما حطينا لها المي بنخليها لحتى تطلع لها الزنخه على الوش، بنقشها وبعدين بنضغطها. وهلا بعد ما قشينا الزنخه وغلت المي شوي بنسكر وبنضغطها وبنتركها لحتى تستوي اللحمه. يعني معنا هلا هيك ربع ساعه وقت. بهالربع ساعه شو بدنا نعمل؟ فت دق طاوله لعيونك احلى دق طاوله. يلا بوسي ولا مغربيه؟ يلا انت بدك طاوله؟ لا حاعمل لك احلى لوكيشن للطاوله. يلا ورجيني. يلا شغل. قول يا قبل ما نلعب شو؟ بدك تحكي لنا شوي عن حالك. يعني شو بدي اقول لك غير انه عبد الوهاب شاب سوري من اللاذقيه، صار له متغرب عن سوريا تقريبا هلا 15 سنه. حلو. كان في زيارات متقطعه لسوريا بيناتهم. بحكي 3 لغات، انجليزي عربي الماني بطلاقه. معي سي اينز باللغه الالمانيه، وحاصل على الاقامه الدائمه بالمانيا.
ونظبط اموري، بيت وسياره وشغل يعني، والصفحه واليوتيوب ودي ذا فودي والقصص هي كلياتها. بعمل كثير فيديوهات توعويه على الانترنت. شفنا اللي سميتهم بنور الوعي. نور الوعي. طيب سؤال، اللي فيديوهاتك الاكل اللي فيها مميز، الطعم كمان مميز كثير. هلا انا بلشت الروايح، لو بقدر اوصل لهم الروايح اللي عم شمها طنجرة يا محمد بالفعل خلطه سريه. لا هلا انا شوف، هي اكتشفتها موهبتي بالاكل او بكيف اكل وكيف اطبخ من زمان، بس ما كنت اعرفها انه لهالدرجه بتاثر بالناس. كان دائما بالبيت الكل يقول لي لا تاكل قدامي، او ما بدي اشوفك عم تاكل. تستمتع؟ كثير بستمتع بالاكل، انا كثير بعرف شو حط بالاكل اللي انا عم ساويها، فماما تقول لي لا تخليه يفوت على المطبخ لانه حيعمل شيء. وهذا تسالني شو اكثر مطبخ عربي اكلاته ثريه، بقول لك بكل صراحه المطبخ اليمني. يا بالذات انا من عشاق المطبخ اليمني يا الله، لانه بتلاقي عندهم بيشبهوا المطبخ السوري بانه عندهم وجبات الفطور، وجبات الغداء، وجبات العشاء، وعندهم الحنيف والزربيان. بعدين هن اول ما علمونا انه في فوق ال 25 نوع رز. ايه طول عمرنا نحن بسوريا كبسه رز، كبسه رز ابيض، قصير صموان، اشكال انواع واشكال. علم جوعتنا كثير والريحه ذبحتنا. خلينا نتلهى يستر على عرضك. عن جد فتله شرف. ليش بدي تضرب اول ما انا ضيفه؟ المفروض انا اللي ايه لا لعيونك معلم. عشتك معلم. لك شو معلم، لك خسران يعني؟ الطنجره تصفر انه خسران. يلا ولا شيء جاهز، يلا قوم قوم ابشر. وهلا لحمتنا جاهزه معلم، يلا نساوي الرزات. يلا هات شوف لي اللحمه. يا ويلي ويلي عم تحكي، عم تحكي اللحمه يا مان، عم تحكي. وهلا المرحله اللي بعدها بنشيل اللحمه على جنب، نجيب الطنجره اللي حنساوي فيها الرز، سقط لي هالرزات المنقوعين. ساعدك بشي معلم؟ لا تفرج بس. امسك لي هاي رح اسكب فيها المي. يا ويلي على الروايح. اسكبهم فوق الرزات لشوف. لعيونك لعيونك ابو حيدر. يا سلام. شو هاد؟ لك شو هاد يا ابو حيدر، شو هاد؟ وهلا فوق الرزات رح احط شوية زبيب. يا سلام على الاشلميش. وغطي لي اياها خليها تستوي. جوعتنا معلم. اشتهيتك بهي معلم. قول يا رب. بسم الله. ما عم بسمع صوتك، ما عم ايه صوتك؟ لا غني غني. هلا بالمرحلة الأخيرة بنملح اللحمة. وهلا كمان هي للمصور اشتهيتوا فيها، واعطينا رأيك طبعا من خلف الكواليس. شلون معلم؟ جاري البحث عن المصور. حكى شيء قال شيء؟ ما عاد سمعنا صوته. هذا هو. هلا بهالوقت شو حنساوي؟ رح نساوي الكشنة. طارق ناولنا المنسف معلم. لعيونك معلم. هلا مو بعيوني، لعيوني.
امانه تعالوا اعملوا العرس هون يعني كل شيء جاهز. معلم انت رح تصير اليوم تسمع مسمى، رح تصير اليوم طارق مندي وينك للصبح. لك احلى طريقه مندي. جهز لنا السفره. لك لعيونك معلم. يلا لاحق لعيونك ابو حيدر. يا ويلي الله يا ويلي الله، مندي سعودي في نصف كوبلينز. فرفت لي اياهم لك على المنسف جايك باللحمات وبالكراديش. السلام. سامعك معلم؟ خذ لي الكراديش اللحم. يا ويلي شوف معلم بدي الرز ما عاد يبين. فرجوا يا ويلي. هذا الحكي اللي عليه على النار. هلا يكشنا يا معلم. بصلات فوقهم. يا ويلي شو بدي احكي لا احكي. اللمسه الاخيره. يلا اعملها هيك اعملها هيك اعملها هيك. ايوه شايف لك شايف لك اديله. الله معلم جاهز لتضرب؟ انا اللي جاهز. لإيديك؟ ايوه. وين المعالق يا بي؟ مع شو؟ معالق. هون ما في معالق معلم، هون الضرب بالخمسه. لك رجعنا ايام السعوديه؟ طبعا. لك نحن سيد من اكل بالايدين يا بي. فاح. شرف. يا عين عليك يا عين عليك، اصلي اصلي اصلي. ها الدقوس. لك ما بتصير بدون دقوس. هتطلع؟ لك الله الله. يلا جيب لي هيك كردوشة اللحمة. يا سلام. يا عيني على الكشني. الله. لاحق. بالعادة بالجزء الأخير بفقرتنا بنقيم المطعم. اليوم ضيفي هو اللي يشغل الأكل. كيف بدي أقيم المطعم؟ أول شيء منظر الصحن لحاله بيحكي إحنا شو أكلنا. الله يعطيك العافية. الله يعافيك. أنا بشوفك من ورا من ورا شاشات الفيسبوك واليوتيوب، بشتهي الطعم، بشتهي الأكل اللي أنت عم تساويه. هلا حسيت، هلا عرفت يعني لمست شو عم تساوي. أنت عم تطبخ لأنك عن جد بتحب الأكل. اليوم أكلتنا كانت يعني لعبجة مثل ما بيقولوا، مطر وبرية وهواء. فودي ذا فودي اليوم كان معنا كمان بكولومبوس بينو، طبخ لنا أكلة تشهي. سلم ايديك. رابط قناته بتلاقوها بالوصف. شكرا لك. اهلا وسهلا. لا تنسونا بالدعم، لايك والشير والسبسكرايب. كل شيء حكيته عن عيني وراسي والف صحه وهنا، وانا استمتعت معهم بزيارتهم لمدينه كوبلنز. جد اشتركوا بقناتهم ودعموهم، انا متاكد رح يقدموا محتوى حلو بعيد كل البعد عن المحتوى الغير المسلي والسخيف والهابط. كثير فرحت بهالشيء، وانا على فكره من الاشخاص اللي كثير قليل حدا يجرب اكلي كوني عايش لحالي، فكثير بحب هذا الاحساس اللي انا بحسه وقت عم باكل يوصل لحدا. فانا هلا جد بقمه سعادتي وانتم وصلكم الاحساس اللي انا بحسه كثير عم باكل اكلي. خلص معلم كل سبت عندك. اهلا وسهلا. استنوا مفاجاتنا. لا تنسونا بالدعم، دعم لايك شير سبسكرايب.
دعموه. خلوكم معنا حنسكر الحلقه بعد شوي. يلا. وهيك وصلت حلقتنا لنهايتها. حلقتنا كانت اليوم نارية بامتياز. سيارتنا كانت هونداي سانتا في 2020، سيارة جميلة جدا. مدينتنا كوبلينز شفناها بعيون عبد الوهاب اللي فتنا فيها تفتينة على الأول. مطعمنا اليوم كان رهيب، مطر، خيمة، هواء، كل شيء مفاجآت كانت فيها. بس الأهم من هذا وكله بالأكل شو كان؟ كان الرز واللحم بالدسم والضرب بالخبز. سلم ايديك عبد الوهاب. ما قصرت اليوم، كان مشوار كثير جميل جدا. ما بعرف شو بدي اقول لك. انه لنا لقاء. لنا لقاء. شو